أي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة. النهاردة مع فينتو كاف. فينتو كاف واحد من الأدوية اللي بتساعد على إذابة البلغم وطارد كمان البلغم وموسع للشعب الهوائية وبيخلص من السعال. في منه شكلين دوائيين. عندنا فينتو كاف طبعا اللي موجود النهاردة بإضافة السكر، وفينتو كاف بدون سكر طبعا. فينتو كاف شراب مذيب للبلغم وكمان طارد للبلغم وموسع للشعب الهوائية، حيث يحتوي على مادتين فعاليتين هما سلبوتامول والبروهو ميكس طبعا والجوفنزين. دي كلها طبعا بتساعد في التخلص من البلغم وكمان بتهدي السعال. لو جيت اتكلم عن المادة الفعالة الموجودة بالتفصيل، السلبوتامول زلفت طبعا ب1.2 مللي جرام، والسلبوتامول طبعا 1 مللي جرام، البروهوموكسين طبعا هيدروكرايد، وعندنا الجوفنزين. كلها مواد بتساعد طبعا على التخلص من البلغم والكحة. عندنا فينتو كاف بدون السكر ايضا بيحتوي على مواد خالية من السكر آمنة لمرضى السكر والكبد ايضا. لو جيت اتكلم عن دواعي استخدام فينتو كاف بيتم استخدامه تحت اشراف الطبيب، بيستخدم في علاج الكحة والسعال، وخاصة المصحوب ببلغم الناتج عن الاضطرابات في الجهاز التنفسي. بيعمل فينتو كاف اعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية كمذيب وطارد البلغم وموسع للشعب الهوائية ايضا. يمكن استعماله في بعض الحالات تحت اشراف الطبيب او الصيدلي. بيعالج التهاب الشعب الهوائية والحد ايضا، وبيعالج التهاب الشعب الهوائية المزمن والالتهاب الرئوي والرهو. طبعا في موانع استخدام بيمنع استخدامه للاطفال اقل من 4 اعوام اللي تحت اشراف الطبيب. يجب تحديد الجرعة المناسبة من قبل الطبيب. طبعا الناس اللي عندهم حساسية بيمنع استخدام هذا الدواء. فينتو كاف طبعا بإضافة السكر بيتم استخدامه للأشخاص العاديين، بدون سكر بيتم استخدامه لمرضى السكر. هل في أعراض جانبية؟ أي دواء بيكون له أعراض جانبية أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لكن لو التزمنا بالجرعة وطريقة الاستخدام بنتلاشى كتير من الأعراض. لكن من الأعراض الجانبية للفينتو كاف ممكن يحدث رعشة خفيفة في العضلات، أيضا رعشة الإيد بشكل واضح، ممكن يؤدي إلى الصداع، أيضا تشنجات، زيادة بسيطة في معدل ضربات القلب، طبعا توسع الأوعية الدموية الطرفية، ارتكارية ممكن حساسية، ضيق الشعب الهوائية، انخفاض ضغط الدم من الأعراض الجانبية، لكن نادرا ما يحدث فرط النشاط لدى الأطفال. مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية استشارة الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام هذا الدواء. لو جينا نتكلم عن سعر فينتو كاف، طبعا سعره 16 جنيه ونص. عندنا شكلين دوائيين منه بإضافة السكر، وطبعا إضافة السكر وبدون سكر. طبعا كنا في رحلة النهاردة مع فينتو كاف أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، مذيب طارد للبلغم وموسع للشعب الهوائية وبيخفف الكحة والسعال. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لكم منا كل التحية، الحياة أفضل لكم ليا ورب ينزع كل أمراض.